مغربي تقليدي. هادو بعض الشارات، مع ان استراتيجيه تاع الوزاره هو ان في كل منتوج تكون بشره. الفخار، الجلد، الافرنه الغازيه، الحلي، النحاسيات. اخوان، كاين لوبجيكتيف من هذا الشهر، هضرنا عليه شويه البارح. شنو هو الهدف من هذا الشهر؟ اش كيبان لكم؟ شنو هو الهدف؟ علاش الوزاره بغات دير هذا الشهر؟ الشهر الوطنيه، الشهر الجهويه، تضمن الجوده، تكون جوده عاليه ونعطيو الثقه للزبون. هي واش في صالح الصانع التقليدي ولا في صالح ديالو؟ صالح. الحفاظ على الحرفيه المغربيه ومحاربه التزوير. ملي ولات البلاصه كتصنع في شي تجي فين تزوير، خصنا اريتي، خص المنتوج يكون مغربي قح عنده اللابيل عاد يضرب في السوق. بحال كيولي شي الاخر ما عندوش الحق يضرب في السوق. الاعتراف بالتزام الجوده، كنعترف كان صانع تقليدي انا كنأمن الجوده، ان المنتوج غنعاودو لك اليوم او غدا وبعد غدا. اداه تسويقيه للوصول الى اسواق جديده. حمايه للمستهلك، بالنسبه للمستهلك يجي يقلب على داك البروتيك لابيل. لا قلت لكم واحد الصالون فير فورجي مصبغ حلال، هضرنا البارح على الخشب حلال، الاخوان فهموها. قلت لكم شي صالون بالفير فورجي حلال حتى دابا، شنو كتعني؟ شنو كنعني؟ كيف الصالون حلال ياك؟ الصالون حلال، حلال، صالون فير فورجي حلال، كاين في تركيا. انا من لاصق كتذبح سير مزيان، حنا كنناقشوا. في اطراح استغلوا اللابيل حلال باش يجريو 2 المليار تاع المسلمين في العالم، مارشي كبير. شنو هو حلال؟ حلال كما قلنا، لك الصباط حلال ولا الجاكيطه الكوير اللي لابس السيد حلال، هو ان داك الجلد اللي مدير منه داك الكوير مخروج بواحد الخروف اللي مذبوح بطريقه اسلاميه، هذه حلال. انت ملي كتخدم الحديد كتقول لها جاب الذبيحه، جاب شي حاجه لهنايا، ولكن ديك الصباغه اللي كتخدم بها، الصباغه اما كتكون غيزين، وديك لا غيزين اللي كتكون اما اباز ناتوريل ولا انيمال. لا كانت لا ريزين من دي زونزيم حيوانيين، فالاغلبيه تاع لي زونزيم الحيوانيين كيكونوا من الخنزير. اذا الا استعملت داك الطلاء نتايا اونزيم تاع الخنزير، فداك الصالون اللي درتي صبغتي به ولا حرام، يعني الا دخلتي نيجاتيف على البوزيتيف كلشي ولا نيجاتيف. اذا كتقول انا كنستعمل الطلاء اللي لا ريزين ديالو من صفه كيميائيه نباتيه، اذا لو صالون ديالي حلال ولا صالون تاع جاري حرام، لحقاش كيستعمل غيزين اللي هي حيوانيه اللي جايه من الخنزير. مازال ما عرفوش هذيك الصباغه باش تصنع. اذا شنو كيخصك؟ هو داك الشيء اللي قلت لك، تقول لي عطيني المواصفات، اعطيني واحد السيرتيفيكا ان ديك الصباغه ها المكونات ديالها، وقول لي ان لونزيم اللي استعملتيه من اصل نباتي. ملي كنجيب ديك الفكره تنقول لهم ها هي. اذا انا الصالون، اذا بما ان لا ريزين هي دي الحاجه اللي تكون عندها ريسك كنابليكيها على الصالون ديالي وهي حلال ماشي حرام، فالصالون ديالي حلال. لا استعملت ريزين حيوانيه من طرف الخنزير فالصالون ديالي حرام. هادشي شوف هادشي في هاد الاطار، شوف هادشي في هاد الاطار. اذا هنا تنقولوا البحث عن طريقه للدخول الى السوق، المساعده في اختيار المنتوج عند الشراء. فبالنسبه للمستهلك تيولي جاي كيقول لك عطيني داك البرودوي لابيليزي، اذا ما كيشكش ضمون يمشي يشري اي برودوي فيه يقدر يتعامل. كما قلنا الاخوان، شرط الجوده من المغرب ما فيهش لابيل مضمون. احنا عطيناه واحد حتى حنا دابا حتى المستهلك المغربي ولا كيمشي تيقول لك انا مشيت دابا لنواحي تاع قلت لهم عطيوني طاجين مضمون، باغي داك الطاجين ديالو كيخص يكون مضمون. الناس قدام شحال كانوا كيعرفوا كيديروا فيه الزيت، كيطروبيوه في الماء، كيخليوه يطيبوا فيه الماء تاكي. علاش؟ كيستابيليزيو انبعاث الرصاص. الناس كانوا عندنا كيميائيين ولكن بالتجربه. شد دابا الجيل تاع الفيسبوك عطيه كي تيسميتو كيدير له يقول لك فيه اومليت طراق، من تما دوز الكلينيك. اذا هنا باش نقولوا تعامل تشونجا تغير. انا قلنا شرط الجوده مضمون، من بعد عاد كنديروا شرط الجوده صانع مسؤول. صانع مسؤول هو انه اللي ما عندوش حوادث شغل، اللي عنده لاتولي مزيان واللي كيحافظ على العمال ديالو. ابري الشاره الجهويه، شرط الجوده الجهويه هو ان المنتوج خصو يكون في الجهه. شنو خصو يكون اخر؟ الصانع في الجهه. ملي كنمشيو لتركيا والهند كيقول لك حتى الماده الاوليه خصها تكون الجهه. في المغرب عندنا مشكل في الماده الاوليه، اذا قلنا ماشي مشكل، ولكن خصنا مواصفات تاع الماده الاوليه. هنا فين كنهضروا ديك الصباغه اللي غنصبغ وداك الطلاء وداك لاكول اللي عندي خص تكون عندي الورقه التقنيه ديالها.
باش نعرف شنو انا فاش خدام. عاد كندوزو للشاره الجوده الرفيعه كما قلنا. كنبداو اولا حاجه بالمصادقه عليه، هو ان المنتوج يكون عنده مواصفات. هذه حسب شرط الجوده اللي دايرها الوزاره. كاين 50 اشاره كما قلنا من راك السفي، وكاينه تاع سوس مسا، فخصنا نقولوا تاع وجده خصها دار، تاع الكناس فاس، تاع الدار البيضاء، فعايجيو عندكم هذه الشاره ديالو. هذيك اللي حداكم الشاره الوطنيه، انا كنت نعطيكم واحد الشارات خصكم تصوروهم وتعطلوا عليهم الناس تاع البلاد. هادو هما الشارات اللي كاينين الان، حاولوا تصوروا. الناس تاع الحدادات هما يصوروا ويبارطاجيو بعضياتهم. هذا الشارات اللي كاينين الان. نحط لكم قال الاستاذ حاج هذو الشارات الاخرين باش 50 يكونوا باش تعقلوا على شنو هو الشارات اللي الان الوزاره حاطه. الان مع العلم ان الوزاره خصها تجمع توصل لجميع الشارات. هذه مع الاخوان الحداده كاين الشاره الجهويه، هذه الشاره الوطنيه. هنا كاين المضمون تاع الطاجين، كاين البراد المغربي، كاين البلغه المغربيه، البلغه الزيوانيه، الزربيه البرموشات، زايان، ديورايد، بن الطير، بن الكيل. انا كل منطقه الزربيه كتعبر عليها. كتبقى ديك المراه اللي جالسه كدير الزربيه كدير لك واحد اللوغو تاع فكرون، دايز فكرون حداها، دايز قنفون، حنش، كتعبر على الطبيعه. داكشي اللي كتشوفو كتحطوه في ديك الزربيه. فالاخوان تاع الحداده بغينا نشوفوا في هاد الشارات اللي كاينين هنايا واش كاينه شي شارات تاع المنطقه ديالكم. ها؟ شنو هي؟ لا الزوجة بطرس. لا كاينه موراها زربيات بطرس وكاينه زربيات البوياحي. البوياحي هي الزربيه تاع المنطقه اللي كاينه في نابلس. في الشارات اللي كاينين الان اذا غنوصلوا لجميع المنتوجات اللي عندهم شارات. اي باش فيزيوالمون كنرد لكم باش تعقلوا عليهم. هذا هو الهدف اليوم ان شاء الله. الشاره الوطنيه كاينه وحده، جهويه جوج، علامه تصديق 47. غنحاول باش نقول لكم. لاحظوا هنايا توزيع جغرافي لمختلف الشارات الموجوده في البلاد. اش يبان لكم الحداده شنو كاين في المنطقه. علامه تصديق كاينه، وغنقول لكم باش هذا الشيء كاينه واللي دايرين الشاره الوطنيه علامه تصديق هما احداكم، ولكن في الاوراق كاين. الان في الشارع كاين مشاكل، لان بحال باش اول واحد يكتب فيه الفرنسيين كيحاولوا يضحكوا شويه على البلاد، لان كيقول لك الحرفي يدخل للسيت ويعمر ديك السيت واش الحرفي داخل يشاطي ولا داخل اجيو للتيران وهبطوا عند الناس وشوفوا شنو كاين باش تعرف شنو كاين. لان كاين كيقول لك كيكتب اللي بغا، ولكن ملي كتجي للمحل كتلقى ما عنده حتى المحل ما كاينش، ولكن تلقى سيت ويب وموجدها داير ان تروك تقابل. اي سي سا لو كرون بروبليم. المشكل واحد هادشي علاش ان الواحد في اطار الصناعه التقليديه الميدان هو اللي كيوريك واش التصانيع التقليديه ولا ماشي التصانيع التقليديه. جوج اشياء مهمه في الصناعه التقليديه شنو هما؟ هو الحلم ديال الدائره. هبط شوف الحرف، شوف المحل ديالك، شوف واش حريف ولا ماشي حريف. اما السماسريه بحال هاد الاشياء كنعطيهم عاوتاني الفرصه للسماسريه. هما اللي يفهموا في هذا الشيء، حنا ما نفهموش كاع. ولكن الدوله ما خصهاش تشجع على هذا الشيء. هذا في شاد هبط اخويا شوف الناس سرع على البلاد بعدا وتلاقى مع الحداد بلا ما تبقى جالس في الرباط في قهوه، جورنال في قهوه، كلشي في قهوه، حتى داك البرنامج تاع الدوله وتخدموا كلشي. زعما حنا الرباط العسير ولا البلاد كامله ولات لاكاز وضع عليها جهاز الملك الملح، فكيخصنا نهبطوا عند نمشيو عند الناس، ما بقاش الامور كطريقه في جهه. هذا هو اللابين ناسيونال، ولكن كيخصو الواقعيه والعمل وخصو يهبط واحد للتالي. هذه الحاصله اللي هضرنا عليها كما قلنا على وحدات المشاركه شحال كانوا، وشنو هما الوحدات الحاصله على حق استعمال الشراء، وشنو هما الاشياء اللي كان المستوى الاول وشنو هو المستوى الثاني، الاشياء اللي كانت. الاخوان قبل ما نكملوا الشراء ناخذ واحد بسيط بوز وعاد نجيو نكملوا بالزربه ونديروا التسويق ونهضروا على ذاك التمرين.